مرحبا بكم أعزائي المتابعين في هذه الحلقة من سلسلة أنظمة التعلم عن بعد من قناة التعلم المستمر. في هذه الحلقة راح نناقش موضوع التعلم الإلكتروني وأنواعه. في المقدمة نحب نقول بأنه تطور التعلم عن بعد كان يمشي بصورة متوازية مع تقدم وسائل الاتصال. في الوقت الحديث أثرت ثورة المعلومات بصورة مباشرة على التعلم عن بعد، وأدت إلى ما يسمى بالتعلم الإلكتروني اللي راح نناقشه في هذه الحلقة. وهذا التعلم يعتمد على تقنيات الحاسوب في التعلم. طبعا في الوقت الحديث لما نقول الحاسوب أيضا يشمل العملية، اللوحات الرقمية، الهواتف الذكية، واللي كلها تشكل هذا النوع من التعلم. فنحاول أنه نقول نبذة تاريخية عن تاريخ التعلم الإلكتروني. بالخمسينيات قام بي اف سكينر اللي هو كان بروفيسور في جامعة هارفارد باختراع آلة تعليمية. أول آلة تعليمية كان الغرض منها إعداد الامتحانات للطلاب. في الستينات بدأ ما يسمى بالكمبيوتر بيست تريننج أو السي بي تي، اللي هو كان عادة في ذلك الوقت ما كان في حاسوبات شخصية، كان يعتمد على الحاسوبات المين فريم أو الكبيرة. وأول نوع من هذه البرامج كان في جامعة إلينويس الأمريكية. في السبعينيات مثل ما تكلمنا بالحلقة الماضية بدأ نظام الجامعة المفتوحة، وهذا أيضا كان بنوع من التعلم خلينا نقول الإلكتروني، لأنه بدأ يستعمل الراديو والتلفزيون والفيديو في التعلم. في الثمانينيات من القرن الماضي بدأت ظهرت الحاسبات الشخصية أو البي سي. طبعا أول شيء كان ظهور الماكنتوش، وهاي حدث نقلة نوعية لأنه أصبح الحاسوب متاح لكل شخص، وهذا أدى إلى طبعا إلى تحسين عملية التعلم الفردي. في التسعينيات طبعا بدأت الإنترنت، ومعها بدأت الجامعات تستعمل التعليم على الإنترنت أو ما يسمى بالويب بيست تريننج. في الألفينيات الشركات والمؤسسات أيضا قامت بإعداد برامجها الخاصة لتدريب المنتسبين على الإنترنت، لأنه يمثل يعني خلينا نقول وسيلة كفؤة ورخيصة للتعليم، بدل من أنه تحتاج أنه ترسل المستخدمين مسافات بعيدة حتى يأخذون كورسات تعليمية. في 2010 والعقد الحالي بدأ يتطور أنواع جديدة من التعلم الإلكتروني، وبالذات هو التعلم عن طريق الموبايل أو الموبايل ليرنينج أو التعلم المدمج أو ما يسمى بالبلندد ليرنينج. فأنواع التعلم يمكن أنه نقسم التعلم الإلكتروني إلى نوعين رئيسيين، والآن ظهر نوع ثالث اللي هو يجمع بيناتهم. النوع الأول يسمى بالتعلم المتزامن اللي هو يجري في نفس الوقت، والآخر يسمى بالتعلم غير المتزامن، والنوع الثالث مثل ما قلنا هو التعلم المتزامن. طبعا مماثل للتعلم التقليدي، انه المتعلم والمعلم يكونوا موجودين في نفس الوقت، لكن الفرق انه يكونوا موجودين في مكانين مختلفة. وهذا النوع بدأ يتطور ولا زال يتطور الآن، لأنه مع تحسن وسائل الاتصال من حيث كمية وسرعة نقل المعلومات. مثلا الآن من وسائل التعلم المتزامن الشائعة هي الويبينارز، اللي هو خلينا نقول مؤتمر عن طريق الإنترنت، أو أيضا الفيديو والأوديو كونفرنسينج أو نسميها مؤتمرات باستعمال تقنيات الصوت والصورة.
نوع آخر من التعلم الإلكتروني هو التعلم غير متزامن، والفرق هو هنا أنه يجري عملية التعلم في أوقات مختلفة، أن المعلم يقوم بإعداد وإتاحة المادة التعليمية للمتعلم حتى يقدر يوصلها في أي وقت يعني يشاء المتعلم. وهذا طبعا في فوائد لأنه يكون مرن بالنسبة للمتعلم، وأيضا أنه راح يخلي المتعلم يعني عنده وقت أنه يدرس، يعني ما يحتاج أنه يكون ستريس في التعلم، إنما يمكن أن يوصل للمواد ويقرأها على راحته ويفهمها. النوع الثالث وهو الشائع الآن هو ما يسمى التعليم المدمج أو البلندد ليرنينج، اللي يجمع بين التعلم المتزامن والغير متزامن، وهذا هو نوع التعلم الأكثر تطورا في السنوات الحالية. حتى لما نقول أنه مدمج هو حتى يجمع بين التعلم اللي ممكن يحصل في الصفوف أو في المدارس، وبعدين المواد تكون متاحة للطلاب لكي يدرسوها على راحتهم، وهذا النوع يسمى بالفليكت كلاس روم. أنظمة إدارة التعلم، طبعا مع تطور التعلم الإلكتروني صارت ضرورة وجود أنظمة متكاملة للتعلم. هاي الأنظمة تسمى ب Learning Management Systems أو ال LMS. هاي ال LMS تعتبر وسائل جدا شاملة، حيث تحتوي على خلينا نقول متاحة الوسائل التعليمية، وضع الدروس، وضع الكورسات، إدارة الغيابات، الحضور والغياب، عمل الامتحانات، وضع الدرجات، متابعة الطلاب، وحتى المحادثة التقويمية للطلاب. هاي الأنظمة الآن بدأت تنتشر وتقريبا تستعمل، في البداية كانت في الجامعات، الآن تستعمل في كثير من البلدان في المدارس والجامعات والمعاهد، وراح نشرحها إن شاء الله في حلقة قادمة. في الخلاصة هذه الحلقة نحب نقول بأن التطور التقني في مجال الحاسوب أصبح أثر على التعلم الإلكتروني، لأنه كان أصبح وسيلة الآن كفؤة ممتعة ورخيصة للتعلم الفردي أو على مستوى المؤسسات والشركات. إضافة لهذا أثر التعلم الإلكتروني على طبيعة التعلم أو كيفيته، حيث أصبح الآن التعلم اجتماعي مرن، وبعدين أكثر خصوصية وممكن ملامسة للشخص. وتشير الإحصائيات تعلم الآن أنه التعلم عن طريق الجوال راح يكون هو سمة العقد القادم، وأيضا وسائل إدارة التعلم راح تتطور. في ختام هذه الحلقة نشكر متابعتكم، ونأمل منكم أنه تشتركون في قناتنا حتى توصلكم حلقاتنا أولا بأول. مع الشكر.